اي skin كنت بتتمنى تشوفه او حتى تحصل عليه، فببساطة راح تقدر تحصل عليه، لاني بفيديو اليوم جبت لكم الطريقة اللي راح تخليك تحصل على اي skin بتتمناه. مثل ما سمعت، اي skin بتتمناه. مثل هاد او هاد او هاد او حتى هاد، مثل هاد وهاد وهاد، حتى هاد او هاد او حتى هاد او هاد وهاد او هاد او حتى هاد. طبعا يا اساطير ما في وقت للمقدمة الطويلة والحكي الطويل، بس بدي منك تنزل تحت تحط like وتشترك بالقناة وتفعل جرس التنبيهات تصلك كل فيديو جديد. وهلا يا اساطير قبل ما نبلش بشرح الطريقة بدي احكي لكم انه راح تتعذبوا شوي لحتى تجربوا الطريقة ولحتى تنجح معكم، خصوصا انه انا يا اساطير يعني تقريبا صاحب ال glitch، يعني انا كمان جربت اكثر من 10 مرات يا اساطير لحتى نجح معي ال glitch، لانه يا اساطير صار هالشي كتير صعب بعد التحديثات الاخيرة. بس المهم يا اساطير انه راح ينجح معي، بس ما بدي منك تيأس وتحكي لي ال glitch مو صحيح والطريقة مو صحيحه، لانه يا اساطير الطريقة مزبوطه 100% وكمان مليون بالمية. بس انت ركز معي وجرب كتير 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 وراح تنجح معك. وهي الطريقة يا اساطير انا منزلها من قبل، متابعين القدامى بيعرفوها، بس بدي منك اذا كنت بتعرفها قبل تكتب لي تحت التعليقات. انا هلا عم ارجع انزلها يا اساطير، لانه اخر مرة نزلتها كان عندي 15000 مشترك، هلا عندي 32000 مشترك، يعني في كتير متابعين جداد ما بيعرفوها. فهلا خلينا نبلش بشرح الطريقة. طبعا يا اساطير اول شيء لازم تطلعوا من اللعبة وترجعوا تدخلوا من جديد مثل ما انكم شايفين قدامكم. بعدين يا اساطير بدكم تحطوا اضغط للبدء مثل ما انكم شايفين. طبعا يا اساطير مثل ما انكم شايفين هلا الصورة بس تعلق اول مرة، ثاني مرة يا اساطير بدكم تطفوا الانترنت مثل ما انكم شايفين لحتى تدخلوا على اللعبة بهذا الشكل، ويحطوا لكم الشبكة مشغولة، يرجى نقل عدد محاولة، فانتم بترجعوا خطوة لورا. هلا يا اساطير بتدخلوا على المتجر مثل ما انكم شايفين، بعدين بتطلعوا منه خطوة لورا. هلا بتشغلوا الانترنت يا اساطير مثل ما انكم شايفين قدامكم. رح ارجع ادخل على المتجر يا اساطير، بدكم تدخلوا على الخزنة من المتجر يا اساطير. طبعا مثل ما انكم شايفين، بعدين بدكم تلبسوا ادم شوكولاتة اي شيء يا اساطير، ضلوا تكبسوا لحتى يبين عليه انه لابس شيء، سواء بالنظارات او بالخوذ يا اساطير. طبعا انا لبسته هي. خليني ارجع من الخزنة. هلا يا اساطير بدي اروح على التدريب وحط بدء مثل ما انكم شايفين قدامكم. طبعا اذا عملت مثل ما راح اعمل انا خطوة بخطوة ان شاء الله راح تنجح معك من اول مرة. طبعا يا اساطير هلا جينا على التدريب، فبدنا نرجع كمان خطوة لورا، ننسحب من التدريب ونحط حسنا يا اساطير. هلا راح تشوفوا كيف راح ينجح معنا ال glitch ان شاء الله. طبعا يا اساطير مثل ما انكم شايفين، بس تشوفوا هاي الشخصية اعرفوا انه ال glitch والطريقة نجحت معكم. خلينا نعمل فحص لانس، حط له فحص يا اساطير. يلا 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 خلينا نشوف. طبعا هذا هو ال skin اللي لابسه انس مثل ما انكم شايفين قدامكم، فراح اطلع X وبوم انا فجأة صرت لابس ال skin تبع انس. خلينا نجربه على غير حساب، خلينا نشوف على حلبية يا اساطير. حطيت له فحص، طبعا هذا ال skin اللي لابسته هي. خلينا نحط X وبوم انا لبست ال skin تبعه يا اساطير. اي حساب راح انت تعمل له فحص وتدخل عليه راح تقدر تلبس ال skin تبعه بكل سهولة شو ما كان ال skin. طبعا يا اساطير هلا انا راح نقي شي skin قوي. خلينا نشوف هادي يا اساطير، راح احط له فحص وراح تشوفوا اني انا راح اقدر البسه بكل بساطة. يلا اكبس. طيب ما بده يكبس. خلينا نروح يا اساطير على الرابطة والاول على العالمية. طبعا يا اساطير هلا انا راح ادخل على حساب المطور بدرو، هاي حطيت له فحص. يلا يلا. طبعا هذا هو ال skin اللي لابسه المطور بدرو. خلينا نحط X شوفوا وبوم. شوف يا اساطير شو قدرت البس. هذا هو ال skin يا اساطير. اي skin بدك اياه وتقدر تعمل له فحص انت راح تقدر تلبسه بكل بساطة. بس يا اساطير انتم ما راح تتخيلوا قد ايه انا تعذبت لحتى تنجح معي الطريقة. ضليت اكثر من 5 محاولات اتعذب بس لحتى تنجح معي الطريقة. يعني كمان يا اساطير انتم بدكم تتعذبوا شوي لحتى تنجح معكم. طبعا مثل ما انكم شايفين قدامكم. خلينا نفوت على هذا ال skin. يلا خلينا نشوف شو لبس. يلا wow شو هذا ال skin. Wow شوفوا يا اساطير الدخلة، والله شي نار. شوفوا السلاح اللي معه، والله شي اسطوري. طبعا يا اساطير هلا رح احاول ادخل على حساب YouTuber مشان تقدروا. طبعا هدول YouTuber ما بعرفهم. خلينا نشوف يا اساطير حساب الحمصي. طبعا اكيد هو لابس skin نادر. يلا يلا يلا. شو هالدخلة يا اساطير، اول مرة بشوفها. Wow شوفوا ال skin تبعه، كمان ال skin تبعه جبار. رح اقدر انا البسه. يلا يلا بوم، قدرت البس انا skin. حمصي مثل ما انكم شايفين قدامكم. والله شي نار يا اساطير. والاحلى من هيك يا اساطير انه هذا ال glitch ابدا ما في بند، انا بلعب فيه على طول وبجربه على طول وما في بند ولا مرة تبندت يا اساطير، لانك انت ما عم تعمل شي خارج قوانين Free Fire. طبعا خلينا نشوف هلا حساب علي عمر او شي YouTuber كمان مشهور غير الحمصي. طبعا يا اساطير هون في اوف منك، خلينا ندخل عليه ونجيب ال skin تبعه يا اساطير. انا عادي صرت اقدر البس skin مثل تبع اوف منك. خلينا نرجع مفاجأة لهونيك يلا. طبعا اوف منك مو مبين ال skin تبعه عندي لاني انا ماني منزل الغيمة بشكل كامل. طبعا يا اساطير والله هاد glitch جبار كتير كتير كتير، مستحيل حدا يعرفه يا اساطير الا متابعينا القدامى، الا اذا انت كنت تتابعني من زمان ولساتك تتابعني فاكيد رح تعرفه. شوفوا يا اساطير رح ادخل على مكافحة قلبي، يلا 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 يلا. طبعا خلينا نشوف ال skin تبعه، اي skin لابس مكافحة. طبعا هاد ال skin رح احط X وبوم، فجأة لبست انا skin مكافحة. بس يا اساطير ببساطة اذا بدك تلغي ال glitch تدخل على الشخصيات وراح يلتغي ال glitch تلقائيا يا اساطير بدون ما تعمل اي شيء. طبعا يا اساطير حتى من طلبات الصداقة اي شخص تدخل عليه وتشوف ال skin تبعه انت تلقائيا راح تلبس skin. شوفوا طبعا هاد شخص ما بعرفه قدرت البس ال skin تبعه. اي skin يا اساطير، اي شخص، اي profile تدخل عليه تقدر تلبس ال skin تبعه بكل بساطة. يعني انا مبسوط كتير لانه ال glitch لساته شغال، خصوصا لاني ما عم العب Free Fire كتير، واخر مرة جربته من 3 شهور او 4، وهلا يا اساطير تفاجأت انه اشتغل معي. بس يا اساطير انا تعذبت كتير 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 لحتى يشتغل معي، فكمان انتو بدكم تتعذبوا شوي لحتى يشتغل معكم. بس تابعوا الشرح كتير واحفظوه وبعدين رح تقدروا تطبقوه بكل سهولة. خلينا نشوف هاد، يلا يلا. والله هاي الدخلة كتير عجبتني يا اساطير. طبعا للاسف انا ماني منزل الغيمة لهيك ما راح اقدر اشوفه. طبعا يا اساطير رح احاول البس هلا skin الساكورا حتى اشوفكم. خلينا نشوف على العالمية صاصة، يلا ان شاء الله يكون في حدا لابس skin الساكورا. وين الساكورا؟ ساكورا ما بدي هاد، راح ادور لكم على الساكورا يا اساطير، ارجع لكم. 3 hours later. طبعا يا اساطير صح ما لقيت skin الساكورا، بس انا لقيت هاد ال skin، skin ال Fire Pass الثاني يا اساطير. بس لا تخافوا يا اساطير، رح ضل ادور لكم لحتى احصل على الساكورا. يلا ماني مخلص هذا الفيديو لحتى اشوفكم انه كمان skin الساكورا بيمشي. طبعا بعرف انكم مصدقين، بس انا ما بحب اجرب هاد ال glitch غير لما البس skin الساكورا لحتى يرتاح قلبي يا اساطير. يلا وين الساكورا؟ ليش ما في ساكورا؟ طيب يا اساطير خلص skin ال Fire Pass الثاني حلو مثل ما انكم شايفين قدامكم، انا بقدر البس اي skin وادخل على حسابه. فهاد كان الفيديو اساطير، هيك كانت طريقه. بس انا من هلا عم لكم يا اساطير انكم رح تتعذبوا شوي لحتى تطبقوا ال glitch. انا تعذبت فيه وجربت اكثر من 10 مرات لحتى نجح معي. فهاد كان الفيديو اساطير، اكتبوا تحت التعليقات اذا كنتوا بتعرفوه او لا. فبشوفكم جديد والسلام عليكم. طبعا يا اساطير واخيرا بعد عناء كتير طويل قدرت لاقي شخص لابس skin الساكورا. هلا انا قدرت البسه بحسابي.